बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दुआए 10 इसमें आज़म। जो शख्स भी इस मुक़द्दस दुआ को रोज़ाना सुबह शाम पढ़ता रहे, अल्लाह ताला की बारगाह में जो भी दुआ मांगता है अल्लाह ताला उसकी हर दुआ कबूल फरमाता है। अल्लाह ताला उसकी तमाम मुश्किलात को आसान फरमाता है, हर मकसद में कामयाबी अता फरमाता है। ये दुआ रिज़्क में इजाफा और कारोबार की तरक्की के लिए भी बड़ी अक्सर आज़म है। इसमें अल्लाह ताला के 10 अस्माए गिरामी का बड़ी मोहब्बत और खुलूस के साथ जिक्र किया गया है। रोज़ाना इस दुआ को पढ़ें और सुने, इंशाअल्लाह पूरी जिंदगी कभी भी रिज़्क और माल दौलत की तंगी नहीं आएगी। अल्लाह ताला वसी रिज़्क अता फरमाएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका बिअन्नी अशहदु अन्नका अंतल्लाह ला इलाहा इल्ला अंतल अहदुस समद अल्लज़ी लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका बिल्लाहिल अहदिस समदिल्लज़ी लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद अन तग़फिर ली ज़ुनूबी इन्नका अंतल गफूरुर रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका बिअन्न लकल हम्द ला इलाहा इल्ला अंतल हन्नानुल मन्नान या बदीअस समावाति वल अर्द या ज़ल जलाली वल इकराम या हय्यु या क़य्यूम अस्अलुका अन तक़दी हाजती बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या काफ हा या ऐन साद या हामीम ऐन सीन क़ाफ ताहा व यासीन। या मालिक यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन अला इलल्लाहि तसीरुल उमूर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका बिस्मिकल अअलल अअलल अअला الأعز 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 الأكرم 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 الذي لا إله إلا الله الأجل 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 العظيم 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 الأعلم الكبير الأكبر الذي من دعاك به أجبته ومن سألك به أعطيته اللهم إني أسألك بوجهك الكريم وأسألك برحمتك على جميع خلقك وأسألك بفضلك أن تقضي حاجتي والله المستعان على ما تصفون. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد
لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم وعنت الوجوه للحي القيوم. يا حي يا قيوم يا إله الأولين والآخرين يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. سلام قولا من رب رحيم. يا حافظ يا ناصر يا معين يا صريخ المستصرخين يا دليل المتحيرين يا مفرج المكروبين يا غياث المستغيثين أغثني بعزتك القديم. لله الأمر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون بنصر الله ينصر من يشاء وهو العزيز الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا رحمن يا رحيم يا رب الأرباب يا مفتح الأبواب الرحمن على العرش استوى. الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى وهو الفتاح العليم. يا علي يا عظيم. والله على كل شيء قدير. وصلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت الحنان المنان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام. والأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يا حي يا قيوم في ديمومة ملكه وبقائه. يا حي محيي الموتى يا حي يا مميت الأحياء يا وارث الأرض والسماء. اللهم إني أسألك باسمك الذي لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض
ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. اللهم إني أسألك باسمك الأعظم الأجل الأكرم الأعز الذي إذا دعيت به أجبته وإذا سئلت به أعطيته، يا نوره يا مدبر الأمور، يا عالما بما في الصدور، يا رقيب يا مجيب يا سميع الدعاء، يا لطيفا لما تشاء، يا رؤوف يا عطوف، يا حليم يا كبير يا عظيم، يا الله يا رحمن يا رحيم، يا عليم يا ذا الجلال والإكرام، يا كافها يا عين صاد حميم عين سين قاف طه ياسين، يا مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، ألا إلى الله تصير الأمور برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على خير خلقه وسيد رسله سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين، وسلم تسليما كثيرا كثيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك بأني أشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك بالله الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أن تغفر لي ذنوبي إنك أنت الغفور الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت الحنان المنان، يا بديع السماوات والأرض، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، أسألك أن تقضي حاجتي برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا كافها يا عين صاد، يا حميم عين سين قاف طه وياسين، يا مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين،
ألا إلى الله تصير الأمور. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك باسمك الأعلى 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 الأعز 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 الأكرم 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 الذي لا إله إلا الله الأجل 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 العظيم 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 الأعلم الكبير الأكبر الذي من دعاك به أجبته ومن سألك به أعطيته. اللهم إني أسألك بوجهك الكريم وأسألك برحمتك على جميع خلقك وأسألك بفضلك أن تقضي حاجتي والله المستعان على ما تصفون. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم وعنت الوجوه للحي القيوم. يا حي يا قيوم يا إله الأولين والآخرين يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. سلام قولا من رب رحيم. يا حافظ يا ناصر يا معين يا صريخ المستصرخين يا دليل المتحيرين يا مفرج المكروبين يا غياث المستغيثين أغثني بعزتك القديم. لله الأمر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون بنصر الله ينصر من يشاء وهو العزيز الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا رحمن يا رحيم يا رب الأرباب يا مفتح الأبواب الرحمن على العرش استوى. الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى وهو الفتاح العليم. يا علي يا عظيم. والله على كل شيء قدير. وصلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك بأن لك الحمد
لا إله إلا أنت الحنان المنان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام والأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد يا حي يا قيوم في ديمومة ملكه وبقائه يا حي محيي الموتى يا حي يا مميت الأحياء يا وارث الأرض والسماء اللهم إني أسألك باسمك الذي لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم اللهم إني أسألك باسمك الأعظم الأجل الأكرم الأعز الذي إذا دعيت به أجبته وإذا سئلت به أعطيته يا نوره يا مدبر الأمور يا عالما بما في الصدور يا رقيب يا مجيب يا سميع الدعاء يا لطيفا لما تشاء يا رؤوف يا عطوف يا حليم يا كبير يا عظيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا عليم يا ذا الجلال والإكرام يا كافها يا عين صاد حميم عين سين قاف طه ياسين يا مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين ألا إلى الله تصير الأمور برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله على خير خلقه وسيد رسله سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين وسلم تسليما كثيرا